شعيب اسعدني كثير الحوار معاك، انت شخص رائع جد، واللي في قلبه على لسانه هذا الانسان خلف الكواليس وامام الشاشه، الله يسعدك وين ما كنت. امين. وان شاء الله دائما كذا مع الخاتم الجميل العجيب حركات، هذا من ضمن اللوك اللي لبسته كامل والله، وان شاء الله دائما كذا مزدان باناقتك، ولكن ان شاء الله انا باكون وراك وراك حتى اعرف اسم البرنامج ان شاء الله. ان شاء الله ببلغك. انتم مشكورين على، انت مشكور وشي على اللقاء، نشكر المنظمين والقائمين على المهرجان، ليالي مهرجان صلالة، ويعطيهم العافية وفعلا يسوق السياحة بشكل جيد. أشكر الحضور، مشكورين مرة ثانية، صدقوا حق نفسكم، استاهلوا، جزاكم الله خير، تعنيتوا. وثاني مرة ليه دعيتوني؟ حطوا ندوتي الساعة 8 عشان الناس تروح تنام. لا لا الناس سهيرة هنا. أوكي الله يعطيكم العافية، الله يوفقكم، الله يخليك. صلالة جميلة جميلة جميلة، ديروا بالكم عليها. الله يخليك، تسلم. السلام عليكم. قبل ما تودعنا في ذكرى من مهرجان صلالة السياحي، هذه درع لوجودك وحضورك معانا. تسلم، جزاك الله خير. الخير الغالي، حياك الله. الله ما قصرت. تسلم، مشكورين والله. مشكور يا حبيبي. والله احلى درع، واحبكم ويعني متابعتكم. تستاهلكم خير. ودعواتكم لنا نقدم لكم ان شاء الله الجميل باذن الله بنقدم. السوار شعيب جماهير عده. ان شاء الله. نحبهم من كل الدول، لكن للامانه بدون مجامله أهل عمان لهم محبة خاصة والله. تستاهل والله العظيم. الله يسعدك. شكرا على كل الدعم. شكرا والله. شكرا. ما قصرت والله. شكرا. والله. شكرا يا حبيبي. تسلم. موفق يا مالك. يعطيك العافية. تسلم. على خير. السلام عليكم.